عامله ايه؟ اقعدي اقعدي. فين على الصبح؟ صرفتي 34 جنيه في ايه يا منى؟ جبت فطار الاسبوع وغدا النهارده وبكره، وصلحت الغساله الفول اوتوماتيك، وجبت المسحوق بتاعها، ودفعت فاتوره الكهرباء والغاز. ليه؟ ليه تبذير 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 ليه؟ وانا بس بزرت في ايه يا وفاء يا اختي؟ دي كلها اساسيات. بزرتي وقادره تقوليها لي في وشي؟ اساسيات فطار وغدا اساسيات. ليه ياما؟ فطار وعشاء على طول، الغدا نوقعه في الوسط، العشاء نتعشى حاجه خفيف عشان ما نتوجعش بالليل واحنا نايمين ونقوم نكاكي. حرام عليك يا وفاء يا اختي، ده انت نشفتي ابداننا بقى، مش عيشه دي. ايه ده ايه ده، انت بتعترضي؟ وبعدين تعالي هنا قولي لي، انت بتقشري البصل ازاي؟ مش انا وريتك قبل كده؟ قومي وريه تاني. ده انا ده انا هعمل فيكي عمايل. تقشري البصل بتاعك كل يوم. مش خلاص اهو اهو. ما هو ايه؟ يا بنت بتحط في البصلايه كده ليه؟ يا بنت قشري القشر بس. طب يا اختي ما انت بتجيبيه معطب وبايظ. انت عارفه القشر ده بيتعمل بيه ايه؟ ايه؟ عارفه؟ في شم النسيم نسلق البتاع ونلونه بيه. وايه والاخضر نعمله ازاي؟ الاخضر؟ مش عايزه اقول لك دلوقتي عشان ما ازعلكيش.